يا مساء الفل، عاملين ايه؟ ايه الاخبار؟ النهارده هتكلم معاكم كده شويه عن القصه بتاعه المعسكر بتاع نادي الزمالك اللي هتتعمل في الفتره بتاعه افريقيا، بتاع التوقف الدوري. وهتكلم كمان هل الزمالك هيلعب في كاس الرابطه بالفيرست تيم بتاعه، ولا مش هيلعب، ولا هي هتعارض البطوله اللي الزمالك راح يعملها، اللي هي المعسكر يعني، مش هتبقى البطوله. هنتكلم عن الجزء ده، وهنتكلم كمان عن الفكره بتاعه الانتقالات بتاعه نادي الزمالك، وهل نادي الزمالك اصلا هيجيب حد وهيتفتح قيد ولا لا. هنتكلم شويه كده في الجزء اللي احنا اتكلمنا فيه ده، في المقدمة دي، ونشوف كده الدنيا هتروح فين وهتيجي منين. المهم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس. مش عارف ليه انا بتلخبط وانا بقولها، بس عامة يا ريت تعملوها وما تنسوش، عشان يعني نوصل لناس اكتر. خلينا بقى نبدأ نتكلم كده ونخش النهارده في القصة والمعمعة اللي هنحكيها. اول حاجة، الزمالك كان متقايل ان هو هيروح يعمل معسكر في الفترة اللي هي بتاعت أمم أفريقيا اللي هيلعبها المنتخب. بس الفكرة كلها إن هو كان قايل إن هو معسكر واحد من حوالي 4 أيام. الفكرة بقى كلها إن في كلام من اليومين اللي فاتوا لحد امبارح إن كان الزمالك هيعمل معسكر تاني برضو، أو بطولة تانية كده صغيرة برضو لمدة 5 أيام بعد البطولة الأولانية. المفروض البطولة الأولانية كان هيلعب فيها الواحد الإماراتي تقريبا مش فاكر مين القطري، كذا حد يعني كده، بس كانت بطولة ودية. المهم إن دخل فيها بقى بطولة أقوى شوية، أو خلينا مش يعني هي معسكر برضو. في المعسكر اللي المنتخب هيعمله، النادي هيعمله، هيبقى فيه كمان كده ايه، بطولة لذيذة كده الزمالك هيخشها. مع مين بقى؟ داخل فيه في المجموعة دي الرجاء، الهلال، سوري، الأهلي السعودي، وهاني الصيني، وهيبقى الزمالك الرابع. برضو بطولة هتبقى قوية، هتبان انت اكتر. طبعا خلينا نتفق ان الزمالك كده كده هيخش دي وهيخش دي عشان الفلوس، لان هو محتاج فلوس، بيجمع فلوس بشكل عام. ففكرة كويسة ان انت منها بتعمل استعدادات لنفسك، وفي نفس الوقت لعيبتك ما تريحش، وكمان بتكسب فلوس. فالفترة دي هتبقى حلوة قوي للعيبة نادي الزمالك انها تبدأ تظهر اكتر، كمان المدرب يشوفها. بس كنت اتمنى ان انت تبدأ تجيبها مع مدرب اللي هيكمل معاك، مش المدرب اللي هو انت عامله بشكل عام مؤقت. فدي اول نقطة. لسه ما اتعلنش البطولة التانية، بس في الايام اللي جاية دي هيتعلن عنها رسمي. بس في كلام كتير قوي طلع الفترة اللي فاتت، اللي هو امبارح تقريبا واول امبارح. فخلينا نتكلم كده، هنشوف الايام اللي جايه عامه بشكل عام هتبين ايه في البطوله. بس هي هتبقى بطوله قويه جدا جدا. داخل معاك زي ما قلت لك الرجاء المغربي، وداخل معاك وهاني الصيني، وداخل معاك كمان نادي الاهلي السعودي. فهنتفرج بقى على كوره حلوه كده، وهنتفرج على مطوشه جميله. فهنشوف الفتره الجايه هيحصل ايه. بس عامه الزمالك داخل على فتره حلوه، وفلوس كمان داخله نادي الزمالك، هنشوف. خلينا بقى نخش على النقطه التانيه والاهم بالنسبه لي، اللي هي اصلا عامل عليها الفيديو، هي بتاعه الصفقات. هل الاول قبل ما اخش عليها، عشان نسيت اقول لكم، هل البطوله هتعارض البطوله بتاعه كاس الرابطه؟ لا، هي مش هتعارض، لان الفكره كلها 9 ايام. فالموضوع كله مش هيبقى فيه معارضه لاي حاجه. وحتى لو عرضت فرضا، فالزمالك ممكن يلعب بالناشئين. وانا اتوقع ان الزمالك هيلعب في البطوله عامه بشكل عام مع الناشئين، اولا عشان ما يهلكش لعيبته اللي هي الاساسيه بتاعته، وتاني حاجه كمان عشان يجرب مع المستويات التقيله الزمالك هيعمل ايه، ويجرب بقى الناشئين بشكل عام الصغيرين ايه الدنيا، مين هيعمل ايه وفين، مين هيروح فين ومين هيجي منين. فاعتقد ان هو هيعملها كده، ان هو هيخلي كاس الرابطه للناشئين، او اللي هم 2003 و2001 والحاجات دي كلها، وهيخلي الفريق الفيرست بتاعه بيلعب في البطولتين اللي هم اللي هيبقوا بره. ده اللي انا اتوقعه، وهنشوف برضو الايام الجايه هتثبت ايه. نخش بقى على النقطه التانية، وزي ما قلت لكم هي اهم بالنسبه لي، اللي هي نقطه الفيديو اصلا اللي انا عامل عليها الفيديو. هي ان في كلام طلع كده من كابتن مهيب عبد الهادي، اللي دايما طالع معاه كابتن سليمان بتاعنا. سليمان مش عايز اقول لا يعني، المهم يعني كابتن سليمان، عم احمد سليمان بتاعنا. اللي انا برضو عايز اقول له يا ريت تهدى شويه في حته انك تطلع مع كل شويه معاه وتقعد تقول في تصريحات. فركز مع الملعب، وركز مع الفرقه، وركز ان انت هتجيب لعيبه وهتفك القيد، ان انت محتاج ده جدا عشان بطوله الكونفدراليه اللي انت المفروض لحد دلوقتي متصدرها، متصدر مجموعتك. خلينا بقى نروح للنقطه الاهم. انت بشكل عام طلع كلام انك انت قلت ان رمضان صبحي جاي الزمالك، وان في كلام ان في عرض جاي لزيزو ب 12 مليون دولار. فالزمالك بيفكر جديا ان هو يرمي او يبيع زيزو بشكل عام عشان يجيبه هو ومصطفى فتحي من بيراميدز. خلينا نتكلم كده، هل الناس دي هتيجي؟ بنسبه كبيره لا. ليه؟
لان اولا عقودهم كبيره مع النادي بتاعهم، فطبيعي هو مش هيجيلك بعقد اقل. دي اول نقطه. النقطه التانية، فرضا لو جالك، فانت قوام الفرقه الاساسي النهارده بيعتمد على 3 لعيبه هما موجودين عندك مع الرابع اللي هيرجع لك اللي هو محمود حمدي الونش. فانت ازاي هتشيل اهم نقطه واهم حجر عندك جوه الفرقه، انك تشيله وتقول انا همشيه عشان ال 12 مليون دولار. الزمالك محتاج الفلوس، محتاج فلوس جدا، مش هنكدب، بس انت كان من اساسياتك ان الناس جت انتخبتك في فكره حاجه واحده، انت والمجلس بتاعك بشكل عام، انك انت قلت انا هوفر فلوس كتير لنادي الزمالك وهفك القيد. فما تقوليش ان انا هشيل زيزو. دي اول نقطه. النقطه الثانيه، هل دول بقى هيجوا لك؟ لا، عشان زي ما قلت لك عقودهم. تاني حاجه ان عقودهم كمان ممتده مع نادي بيراميدز، فنادي بيراميدز مش هيسيبهم بسهوله لانه لسه مجدد لمصطفى، وهو لسه عقد رمضان معاه. فالاهم بقى ان انت تطلع تقول الناس دي جايه عشان تمشي زيزو، فهم مش جايين. تاني حاجه، هل الزمالك هيفك القيد؟ هو المفروض الزمالك بيجري دلوقتي في فك القيد، وان هو بعت ناس هتروح البرتغال بشكل عام عشان تحاول مع لشبونه كده انها تحل الدنيا. زي ما قلت لك انهم عايزين يوصلوا الفكره ان هي تبقى 50% و25 و25 على مرتين، او ان هي لو ما توفقتش خالص تبقى 70% و30% دفعه كده تبقى بعد سنه. فهنشوف بقى الكلام هيروح فين وهيجي منين في النقطه دي. فخلينا نتكلم في اهم حته اللي انا عايز اتكلم فيها النهارده، هي فكره زيزو. يا جماعه زيزو اساسي ان هو ما ينفعش يمشي، حتى لو، وانا عارف ان والده بيضغط على الاداره بشكل عام ان هو لما كل شويه يجي العرض ان هو يعلوا العقد، بس برضه لازم هو كمان يبقى رحيم شويه بالنادي، والنادي كمان يوفر الفلوس الكافيه اللي انت تقدر تخلص منها حوار لشبونه. بس لكن انت هتيجي تقول لي اصل ده جاي وده هيمشي وده مش عارف ايه، لا. ويا كابتن احمد بعد اذنك تبطل كلام مع موجي عبد الهادي في كل حاجه، ويا ريت اتمنى منك انك تبدا تركز بقى في الملعب مع الفرقه. بس ده كل اللي انا محتاجه الفتره دي منك، انك تركز مع الفرقه، والفرقه محتاجه فعلا النقطه دي. كمان انت هتجيب رمضان صبحي بناء على ايه وانت عندك مصطفى شلبي ماشي كويس جدا؟ انا ومعلش مع احترامي ليك، رمضان بالنسبه لي انا شايفه لعيب كل حاجه وكويس كل حاجه، بس مش احسن حاجه عندك. لو انت هتجيب بقى بن شرقي مكانه بالفلوس اللي انت هتدفعها هناك، انا بالنسبه لي وافق على بن شرقي جدا. حلو، لعيب، انا جربته معايا، ومش شرط الناس دي لما تجيلك تنجح معاك، زي ما انت اصلا دلوقتي معاك واحد كان ناجح معاك قبل كده ولو جه هيفرق معاك، وكذلك الراجل اللي معاك اللي ماشي شغال. فما ينفعش انت تعمل المقارنه دي خالص، ده هتبقى مقارنه ظالمه جدا جدا للاعب اللي هيجي وكذلك للاعب اللي موجود، لان انت كده بتقضي على اماله هو ان هو راجل بيلعب معاك، غير لما يكون بتجيب لعيب برضه محترف واسمه محترف اجنبي بشكل عام، غير لما يكون جايب له لعيب مصري يلعب عليه. فانت كده بتقول له لا يا باشا انت مش موجود معايا. ف حته السوشيال ميديا والحاجات اللي بتطلع بقى في الاعلام دي ما مش لطيفه، نقفل بقى على بابنا شويه عشان انت مقضيها تصريحات بس، فانت ما فرقتش عن غيرك. فنتمنى ان الموضوع يهدى كده ونركز بقى مع الفرقه داخله في فتره صعبه شويه، عندك مطوشه كتير جدا، عندك بعد افريقيا عندك ماتشين دلوقتي بس، بعد افريقيا هيبقى عندك مطوشه درمغه وعندك كونفدراليه داخل عليها، فنلم الدنيا بقى. بس ده اللي كنت حابب اتكلم فيه النهارده، نشوف الدنيا هتبقى ماشيه فين وهتيجي منين بقى الفتره الجايه. يلا سلام، واشوفكم بكره بقى في ماتش الزمالك والمصري، وبعديها هيبقى عندنا ماتش الاهلي مع اتحاد جده. وتوقعاتكم كده في الكومنتات، ناس تتوقع معايا تقول لي الاهلي هيعمل ايه مع اتحاد جده، لحد ما نشوف بقى ماتش بالجمعه ان شاء الله. اشوفكم على خير، سلام.